يا شباب بكرة إن شاء الله هنبدأ في الجراج. إن شاء الله هورجيكم إياه لما أطلع برا البيت. أجا الخشب تبع الجراج مثل ما أنتم شايفين، هذا كلياته الخشب قطيته. إن شاء الله هنبدأ الجراج الكونكريت الصبة بكرة هتكون هيجوا يحفروا. إن شاء الله هنخلص الجراج، بس مثل ما أنتم شايفين البيت ما شاء الله وسع. نظفوه الشباب عشان الانسبكتر هيجوا يطلع على الشغل سويناه، وإذا في أي تعديلات لازم تتسوى لازم طبعا نسويهن. لازم نظبط كل إشي بيحكي لنا عنه، في إذا شغلة مش عاجبته لازم نسويها.